جيراننا مغايب ماتت، راحت لكم فدوه ورحت وياهم للمستشفى. هسه واقف يم الدكتور انا وقال يا برد طلع لها شهادة وفاه. شلون ماتت؟ قلت له عاشقه وكتلوها. كود الله كان ما اشوفها جريتها صاير لاستيك، عمرها 120 سنة. قال عم على كيفك، انا اقدر ارجعها، اسوي لها صعقه، اسوي لها شيء. قلت له عمي شو اسوي لها صعقه؟ بيناتنا العباس لو يكتبوا لها عمر من جديد، هو اللي يجيكم صاحي يموت، نوب تردها 120 سنة. عمي صديق كذيب دهر صابك. كود الله تليفونه ويلعب، انت ما تشوفها متبربده تبربد. اليوم رحت للصمون اجيب لي صمونات قبل الفطور، وجت وحده علي مخليها هواي مكياج. بس انا حاكيتها قلت لها يابا شنو هذا المكياج الفاضح؟ وانا ما بياش وحسناتي ما بيهن ترميشه. قالت خويا والله العظيم مش متبطره، بس انا البارحة جيت بدون مكياج خلوني بسرى الزلم. كود الله صدق بدون مكياج، اذا عندها كلب ما زينة يعضها، اذا تروح للصمون يخلونها بسرى الزلم، ما يتباعوا بوجهها. دير بالك خالي، مو شيء ماعون يشوفه بالثلاجه تاكله. ترى هسه اكثر المواعين مال اليناير والدنديشن وال foundation والكرك والشلش، ما يقعد الراحة هنه وحق الرضا. كود الله والليلة ليلة القدري عوف النسوان براحتهن، لا تشلب بيها، تعاي وصير حنيص. عوفه انت السنة كلها ما تعرفها لا في ولا بشمس. هو جا رمضان وانت قمت شيخ شلون فتت وطخيتها، شيخنا شلون فطرت، شيخ دهر صابك صاير حنيص. والله راسك كنا خرزة مال الفساد، ما تقعد راحة عمي فساد وحق بيت الله فساد، ما تقعدون راحة. مدولبين النسوان دولاب، انت السنة كلها ما تندلها ما تعرفها. هو جا رمضان وانت صرت حنين، شلون شيخنا فتت وطخيتها، شيخنا حلت بعيني. تقعد واسكت خالي وشك كأنك كلية مال قرد، والله كأنك باب ما سرداب. دهر صابكم.